السلام عليكم مشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. مهم مائدة راه باينة. عيد مبارك سعيد، واخا غنصدقوا لكم انا يدخل عليكم بالصحة والعافية ان شاء الله. اليوم غندير معكم واحد الحلوة اللي ساهله مهله، بالمقادير ديالها موجودين في اي منزل ديال والدينا. هذه هي اللي كنا كناكلو بكري، بنينه ما فيهاش قوة داكشي ديال الشوكولاتة وداكشي، بصراحة بارك علينا منه. نبداو على بركة الله. عندي هنايا هذه كتسمى الغريبة العادية. عندي هنايا زلافه ديال الزيت، زلافه السكر glacé بطبيعة الحال، قبيصه ديال الملحة، معلقه صغيرة عامرة ديال السمن، والطحين حسب الخليط. وغادي نبداو في المقادير. غادي نديرو الزيت، مع السكر glacé بطبيعة الحال، وقبيصه ديال الملحة ضرورية هي الاولى كنبداو بها. الطحين هو الاخير. صافي غنبداو على بركة الله. غنمزجوا هذا الخليط هذا. هذه هي الحلوة ديال كما كيقولوا ديال والدينا اللي كانوا كيخبيو السطل، حلوة الزمان. حلوة الزمان كان السطل والدي كيتخبى ما كيبانش، اما لا كنبقى في غير هكا محطوط. نهار اللي كتمشي مهمتي مسكينه تقلب شي واحد جا كتلقاه خاوي السطل. هذه كتكون بنينه، البنه ديال الحلوة، غير سعفوني وجربوها. اقتصادية جدا واقتصادية. هذه راه خديتها من الارشيف ديال الوالدة، واحد الكتاب كانت مخبياه ودابا جبداتو ليا مسكينه وقالت لي ها هو يلاه باش تبداي. هذه الحلوة ديالنا ديال زمان. صافي من بعد ما خلطنا مزيان غادي ناخذ الدقيق. صافي غادي نديرو الدقيق ديالنا حتى تجمع لينا العجينة ونتلاقاو. صافي من بعد ما جمعنا الخليط ديالنا ها هو تجمع ولا على هذا الشكل. غير كنجمعو ماشي كنبقاو ندعكو، غير كنجمعوها. دابا غادي نديرو كويورات بحال هكذا ولا واحد الحجم اللي بغا. صافي الفران انا رانا سخنته، سخنته دابا من الفوق ومن التحت باش تدور ليا العافية. وملي غندخل هاد الغريبة غنديرها شوية فوق حتى تشد راسها وعاد نشعل عليها لتحت، وتكون الحرارة في الاول شوية مجهده، وملي نشعل عليها لتحت نخليها معتدلة. هادي درتها شوية صغيرة. صافي نبقى نستمر على هكا حتى نسالي ونتلاقاو. باي باي. ها هما الطاوات ديالنا كملناهم، كملنا الاولى ودابا حنا الثانية. يعني تبارك الله ما شاء الله راه كتخرج هاد الحلوة. دابا غادي ندخل هذه الفران كما قلت لكم، الفران راه déjà مسخن. ها هي بقات غير واحد شوية هنايا déjà مسخن. انا غندخل ليه هذه وبقاو معايا. هاي الغريبة ديالنا من بعد ما خرجناها هي تفقعات. خصكم غير تعرفوا ليها في الطياب، الفران ما يكونش سخون بزاف، ديروها شوية الفوق غير شوية، غير تجمع راسها ما غاديش تشقق لكم. ومن بعد غادي تهبطوها لتحت وتنقصوا ليها العافية وتخليوها على خاطر خاطرها. ها هي الحلوة الغريبيه ديالنا وجدات على هاد الطريقة. نتمنىها تنال الاعجاب ديالكم وتقبلوا علينا، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر.